دي منظر صينيه الكفته بالبطاطس، تحفه جدا ان شاء الله هتبقى احلى من ايديكي. معاكي صفاء مجاهد من صف الطبق. طبعا اول مره تشوفي القناه بتاعتي ادعميني بسبسكرايب، فعلي معايا القناه عشان يوصلك مني كل جديد. شكرا جدا للمتابعه. بطاطس كميه اي كميه انت حباها، تعملي صينيه كبيره. ومعايا هنا هو شرايح طماطم مع شرايح البصل، بنحطهم كده كلهم على بعضهم. وعندي الكفته هنا جاهزه، انا عامله حلقه طبعا للكفته ومكوناتها، وهسيب لك مكوناتها في صندوق الوصف. دي او وجبه سريعه جدا ممكن تعمليها. معايا هنا هو الملح والفلفل والبابريكا، شويه جوز الطيب زي ما انت حابه. تمام. وبنقلب كل المكونات على بعضها. حبه زيت زيتون على المكونات بتاعتنا دي كلها، او معلقه من السمنه زي ما انت حابه. معلقه كده بنغلب بيها الخضار بتاعنا. اقوق على النار هنحط معلقه سمنه كده او زيت المتاح عندك. تمام. صبعنا طبعا الكفته بالطريقه دي كده من غير ما نفرغها عادي. بنوزع بقى السمنه بتاعتنا كده في الخلطه. تمام. وبننزلها تاخد صدمه، نخلي النار عاليه عليها. تمام. وتاخد صدمه لغايه ما تتماسك كده. تمام. وبعدين نكمل هنشوف هنعمل بالطريقه دي كلها كده. زي ما انت شايفه كده رصيناها بالطريقه دي كده في الصينيه، مش بقلبها باي حاجه. بيفضل ان انا بحركها كده هو بالماسك بالطريقه دي عشان ايه ما تتهريش مني، بس تتماسك. واقلبها على الناحيه الثانيه كده بالراحه بشوكه او حاجه. طبعا انا مش بسويها، انا بقلبها بالراحه كده لغايه ما تتماسك عشان اعرف احطها ايه مع البطاطس بتاعتي. بس كده بقلبها بالراحه. تمام. هعملها بقى كلها انا شكل كده وتمسك كده. تمام. تمام. بعد ما رصينا البطاطس بالطريقه دي هنرص الكفته عليها كده. طبعا ممكن تعمليها مدوره مبططه زي ما انت حابه. تمام. وندخلها على الفرن درجه حراره 180. تمام. لغايه ما البطاطس تتشمع معايا وتستوي. ونطلعها. معاكي صفاء مجاهد من صفحة طبق طبعا. لو اول مره تشوفي القناه بتاعتي ادعميني بسبسكرايب، فعلي معايا القناه عشان يوصلك مني كل جديد. يلا نشوفها بعد ما هتطلع تبقى عامله ازاي ان شاء الله توزعها كده. نحط مكان تحمير الكفته زي ما انت شايفه اهو شقشاق ميه بسيط قوي. خلاص ياخد بس ايه مكان السمنه وتحمير الكفته، يبقى جوس حلو قوي. ونوزعه بالطريقه دي كده على الصينيه، ونحط عليها الفول وندخلها الفرن.